ابلع. هلو حبيبي. هلو اخوي تعال. وين صاحبك؟ خليه يجي يعالجك. Watch out. Watch out. Bro please can you، قصدي ما تموتنيش، ما تقتلنيش، انا لسه صغير والله، انا لسه صغير. هلو حبيبي صغير، لسه صغير يا حبيبي. ايوه يا مصري. هلو حبيبي. هلو اخوي شلونك؟ صحتك عافيتك؟ ها؟ يعني شنو انت غير تدق الباب كذا؟ ما يصير يا حبيبي، اللاعب له احترام، ما يصير اخوي. انت لو صايح فاتح هسه، لو فاتح مثلا العام فاتح مايك وقايل ادخل لو لا؟ الله يرحمه. على الاقل افتح مايك. هلو حبيبي. شنو هذا؟ ما تقول لي شنو هذا الصعد طنطل. وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما.